السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير. اليوم عندنا لعبة جدا جميلة مناسبة للأطفال عمر 3 سنوات. طبعا القطعة مثل ما تشوفون مغلفة تغليف جميل، اللعبة بيها شهادة، كل الشهادات بيها موجودة هنا، يعني ممكن تتصدر لأي دولة أوروبية أو دولة أجنبية. سعر القطعة $12.25، الكرتون يحتوي على 24 قطعة. تعالوا نشغل لكم اللعبة ونشوفكم إياها عن قريب. طبعا هذا المنتج يعني مناسب لعمر فوق 3 سنوات. وسوينا حادث، وسوينا حادث مرة ثانية، وهذا مرة ثالثة. بعد لها سايق، ما طخيتها. اي شفتيني؟ الله شفتيني؟ الله شوفي شوفي السرعة، لا حد يقود بهاي السرعة لأن الشغلة كلش مو حلوة. طبعا هنا تخلي البطاريات او تريد الشغلة على ال USB، يعني ممكن يشتغل هو على ال USB، هذا المنفذ مال ال USB، وممكن الشغلة على ال USB، وممكن الشغلة على البطاريات اذا تريد على البطاريات، فهذه احنا نسميها بطارية قلم. منتج جدا جميل، تحس به شوية نوع من المتانه، البلاستيك مالته يعني شوية قوي. طبعا به هواية نغمات، يعني صوتيات مختلفة منها تقلب بيها. هنا به horn، ما شغلنا ال horn، هذا horn، هذا ما اعرف شنو اصلا، يعني هذا اصلا ما اعرف شنو. لا منانه هاي التحكم كله منه، هذا بتاع الاصوات كله منه، هذا اصلا ما اعرف شو يسوي. هذا يعيد اللعبة؟ هذا يعيد اللعبة من بدايتها. طبعا نشرح لكم عن اللعبة. هنا عندك لوحة، هذه بالخلفية لوحة وتمشي، وهنا عندك سيارة حقيقية مرتبطة بالداخل، بس انت ما تشوفها من هنا، فتحسها فشي جدا جميل، مناسبة لعمر ما فوق 3 سنوات، أكثر من 3 سنوات. المنتج جميل جدا ورائع، بمتانة وحلو وجميل جدا، واستمتاع طبعا به احسن ما الموبايل، احسن ما الطفل يلعب بالموبايل، ممكن يلعب هاي الالعاب افضل بكثير من الموبايل حتى ما تاذي عينه. سعر القطعة $12.25، الكرتون يحتوي على 24 قطعه. منتج جميل رائع. وهذا هو المنتج الجميل. مع السلامة.